مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي عارضوا عليها الكلام. وهذا الاسبوع رانا في وهران وين quatre candidats راح يبذلوا مجهود كبير باش ان شاء الله تكون عندهم عارضوا عليها الكلام. الهادي، رجاء، امال، بشير. واحد فيهم راح يكون الفائز تاع الاسبوع، ولما لا تكون عنده عارضة وعليها الكلام. واليوم انا معروضين عند notre dernier candidat تاع هذا الاسبوع، بشير. السلام عليكم، معكم بشير كابوش، بشير من وهران، العقيد لطفي، اب لطفلين. قريت الاولى في CFPA normal، درت formation تاع 2 ans، عامين. زدت قريت بزاف تخصصات، قريت في les écoles privées، خدمت في les hôtels كبار هنا في وهران 5 étoiles. عرضه وعليها كلام، حصة نبغيها بزاف، حصة اللي خلاتنا نتلايمو، نتلاقو، نتعارفو، découvrir بزاف صوالح، بزاف ثقافات. حصة كنت نتفرجها بزاف من قبل وتمنيت نشارك فيها. السلام عليكم، مرحبا بكم، حصتكم محبوبة عرضة وعليها كلام. اليوم راهم جاييني ضياف spécial، لازم نرحب بهم ولازم يفرحوا بيا كيما فرحت بهم. راني مع واحد l'entrée اللي déjà بديت فيها، c'est une entrée mexicaine، moussaka. Normalement moussaka de bœuf، انا زدت لها حاجة جديدة، moussaka de poulet. À la base l'aubergine، fromage، sauce tomate هايلة بزاف، وال poulet mariné غادي تعجبهم sûr. La façon بهذيك الضحكة اللي قالنا راح تعجبكم ما عجبتنيش. درت une fleur، درتها كيما راكم تشوفوا بالديول، les olives غادي نقطعها بالمول. هذه ماشي حاجة صعيبة، هذه ورقة تاع ديول poêlée في une poêle، درت شوية زيت l'huile، température 180 degrés، غير يبدا الزيت يحمى قيسوا ورقة تاع الديول تاعنا تبدا تتكمش، نبدو نصنعوا في la fleur، ندوروا في الديول حتى نحصلوا على une fleur. اليوم نهار جديد، غادي رانا معروضين عند خونا بشير. يا درا راه موجد لنا اليوم، راه خرج لنا رسالة، نروحوا نشوفوا شراه مكتوب فيها. نزهة القلوب في لذة المأكول والمشروب، حضرت لكم عرضة كل شي فيها مرغوب، وبين البلدان راح تسافر وتجوب. ومن هذا المكتوب نعرفوا بالك راه دايرنا اطباق مشكلة من عده بلدان. وهذه اللي غادي نحطها دروك moussaka de poulet à la base de l'aubergine et fromage nature، gratiné ب fromage gouda. هذه cuisson تاعها طيبتها في ال four. الاولى قليت l'aubergine تاعي في الزيت، وجدتهم خليتهم ينشفوا من الزيت وخرتهم على جهة. خدمت une sauce tomate ب la tomate l'ail، درت فيها شوية l'origan، شوية توم، شوية ملح، شوية حرور، فلفل احمر، وخرتها تاني على جهة. ومن بعد خدمت comme un feuilleté l'aubergine كما راكم تشوفوا، من بعد sauce tomate، من بعد درت فروماج، ومن بعد عاودت العملية غير هي. donc حطينا ال moule تاعنا كما راكم تشوفوا. انا فضلت décorer دائما. يا بشير بالعقل راك درت شجرة. وهذا اللي راكم تشوفوا فيه juste un spaghetti. L'entrée assiette كاع ديكور وشوية ماكله وبزاف حشيشه ومازال. عطينا un volume في l'assiette تاعنا وتبان شابه. وغادي نزيد الكيري اللي يعطي ريحه شابه كما تعرفوا مع poulet، يبغي الكيري ويعمر لنا l'assiette. ان شاء الله تعجبهم. ضيوفنا راهم في الطريق ومستحيل وما كاش كيفاش على بالهم واش راهم موجد لهم بشير اليوم. يا درا راه داير هادي، sûrement راه دايرنا des plats ماشي algériens c'est sûr، على حساب البلدان، الله اعلم، ما نشافش راه دايرنا. واش راهو يستنى فيكم في ال plat principal راح يحيركم. بشير راح يطيب لنا حب الوطن. ها تبع. نقوالي poulet تاعي، c'est un ballotin de poulet. اختاريت هادو les couleurs، درت la carotte وال courgette وال fromage blanc على اساس drapeau تاع l'Algérie. حنا نبغوا بلادنا. بشير، وشنو حكاية هاد le plat ballontin دجاج؟ فارسيته الاولى درته فورته كي طاب، غادي juste نحمرها في les côtés باش تكون طبقه خارجية تكون croustillante كما راكم تشوفوا. Voilà la sauce تاعي راهي تسخن، درت sauce blanche، هذه sauce échalote à la base de oignon، crème fraîche و fond de volaille. هذا juste نقعدو نعسوه à chaque fois، نقلبو les côtés هكا باش ما ينحرقناش. هذا c'est un plat. كما راكم تشوفوا، حب الوطن حاضر في le plat principal اليوم مع بشير، ورانا طولنا مع هاد ال poulet. خدمنا les trois couleurs، blanc، rouge و vert، هما drapeau تاع l'Algérie. La sauce échalote كيما قلت لكم، c'est une sauce la base تاعها l'oignon، ونختاروا دائما les petits oignons هذوك الصغار، يجوا حلوين بزاف، ما يجوش حارين. دروك ليق نخلوه يتقلوا بلا. راجع راهي تتجول في وهران في وسط الليالي مظلمة وما على بالهاش واش كاين. راه يهدر على البلدان وراه يهدر على السفر، donc je dirais رايحة يكونوا des plats de gastronomie ولا بالك quelque chose revisité، mais ce qui est sûr، c'est que ماشي traditionnel. Voilà ballotine تاعي راهي واجدة. ايه، مازلنا مع هاد ال poulet. اصبر حب الوطن، خلاص راني صابر. لازم يبقى كلشي واجد. Les pommes écrasées تاعي، voilà هادي pommes à l'ancienne à la base de l'huile d'olive، درت فيها la crème fraîche و fromage. يا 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 يا، وهذاك الكاس علاه؟ ايه، راح يدير la sauce في الكاس. Milieu درت sauce blanche، sauce échalote à la base oignon، هادي صحيا مليحة بزاف، تجي مليحة مع ال volaille. سيباريتها بالك ما يبوش la sauce مع ال poulet. كيما راكم تشوفوا الالوان، وزدت زينت l'assiette تاعي. حنا عندنا l'assiette كيما اللوحه، لوحة فنيه. خدمت ب la pinceau، خدمت mayonnaise maison. Le plat principal طرف دجاج، شوية purée وكاس، وراني مقلق باش نعرف ال résultat. Alimentaire، حاجة صحية ما نخافوش منها. دروك نكمل les assiettes اللي مازالوا لي باش نفوت ونقدم المائدة تاعي. الحمد لله فريناها، ما بقى لنا غير ال dessert. ان شاء الله يكون في المستوى ومرحبا بنا عنده، ورانا رايحين عنده دروك باش نشوفوا شو حضر لنا شيف بشير. Dessert تاعنا راه واجد. درت اليوم درت لهم panna cotta، درت حاجة جديدة فيهم، زدت لها noix de coco، ودرت كيما تعرفوا la recette تاع panna cotta، 2 millilitres حليب، 2 millilitres crème fraîche، درت عيني ميزاني سكر، انا ما عنديش بزاف سكر باش ما تجيش حلوة بزاف. زينتها ب la cerise وال purée de fraises. ان شاء الله تكون تعجبهم. دروك غادي ندريسو les plats تاعنا. كيما راكم تشوفوا saupoudrيت la cacao، حطيت une cuillère، une fourchette باش تعطينا صوره شابه. نحطو dessert تاعنا. دروك كيما راكم تشوفوا les plats تاعي كاع راهم واجدين، ما بقى عليا. راكم شفتوا ال dessert ال panna cotta العجيب بال noix de coco، وضيافنا راهم عند الباب، عاين نروحو نستقبلوهم. هما الضياف اللي جاو اللي كنت نستنى فيهم. ضياف ربي، مرحبا بكم. محمد، كي راك؟ لاباس محمد؟ سلام، كي راك؟ لاباس؟ الحمد لله. Belle ambiance، واش رايكم في الاستقبال؟ استقبال chaleureux، c'était un accueil sympa، très، on était à l'aise، حسينا روحنا عندنا. En plus de ça، c'est la quatrième fois اللي رانا نتلاقاو، donc خلاص توالفنا. السلام عليكم. تفضلوا، سلام. ورحمة الله. تفضلوا، مرحبا بكم، خذوا راحتكم. الله يسلمك. كي راك بشير؟ والله bien، الحمد لله، وانتم؟ هايا. يا درا طريق كيف فوتوا؟ الحمد لله خير. الحمد لله. محمد، ça va خويا؟ Ça va، استقبلنا بشير malgré كان شوية عيان و stressé، mais استقبلنا bien. نهارك كيف فات؟ يا درا احكي لنا شي ça va. درت. ما كذبش عليك، اليوم جريت شويه، تعبت، بصح تعبت. ماشي خسارة خدمة ومن فيكم. بعد العرضه. الحمد لله. ان شاء الله نكونوا في فاتت. قمه، ان شاء إن شاء الله الله يا ربي. نخفوا لكم القعدة ان شاء تاعكم. الله، ان شاء الله. باين عليك le stress ولا عيان. واه. باينة- عييت. باينة عليك. عييت ما مع درتنا سخانه حاجة برا اليوم. مع العيا درت صافي، درت لنا حاجه. لا، ان شاء الله كاين، ان شاء الله. ما شاء الله. ان شاء الله تكون تعرفت على حاجة شابه. حاجة إن شاء الله. اللي تعجبكم ان إن شاء شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. انا جيعانه. استقبال كان من عند خونا بشير في المستوى، الله يبارك والله يكثر خيره هو ثاني. رانا واجدين. ايوا تفضل. غادي نروح دروك الكوزينه. OK. ان شاء الله ما نبطاش. هيا d'accord، ان شاء الله. السلام عليكم، على بالي بياكم تقارعوا السلام فيا. ورحمة الله. ما طولتش عليكم. لا لا لا، والو. اي، très bien. حاجة ال plat تاعي شابة تاع هذه. اليوم، الله يسلمك، عجبتك visuellement؟ Présentation، c'est très beau. L'entrée راهي واجده، كيفاش راح يكون رد فعل المتنافسين؟ Puisque بشير ملي بدات السيمانة وهو طايح عليهم ب les critiques، بصح بالضحكه وشوية هكذا راح نعرفوا واش راهم في l'entrée. هذا c'est un plat mexicain، حنا ترافيكيناه شويه، ردينا Algérien. Algérien. ودوك هادي نخلطوها معاها ولا ناكلوها بها ولا كي ندير؟ هذه انا درتها juste décoration، même temps Décoration. كاين الناس اللي يبغوا حاجة هكا تكون Croustillante. تقرمش ولا. نبداو بامال وما راهوش كاع عجبها الحاله. Sincèrement, l'entrée, j'ai pas aimé. J'ai pas aimé les légumes. C'était fade. بانت لي une entrée simple. Certes, كانت bien garnie, mais j'ai pas aimé. كان الزيت، الدنجال المقلي، زيت le fromage، زيت تاع ال fromage. C'était pas léger. هاني نشوف راك داير la clé de sol bleue، c'est quoi؟ درت علامة sol بال bleu باش نخلقوا في l'assiette ambiance visuelle. هيا l'ambiance visuelle تما، قال لهم تاكلوا même temps تشوفوا الرسوم متحركة في الطبسي. هذه ثاني كل حاجة نحطها في l'assiette تكون mangeable. هذه خدمتها ب mayonnaise maison، خدمتها هنايا، درت لها colorant alimentaire، colorant alimentaire. دار المايونيز بال colorant، انا نبوجي، السلام عليكم. عجبتني، il y avait c'était une moussaka، donc il y avait les aubergines مع les tomates avec du fromage et tout. J'ai beaucoup aimé l'entrée هذيك، elle était bien، surtout la présentation. بشير، هذه كيما gâteau d'aubergine. كيما هكا، كيما نيشان. كنا نخدموها feuilleté de l'aubergine ثاني ب légumes وكاع، ثاني تخرج كيما هكا. محمد الهادي بصح قال لك مخصوصة cuisance ها. Dégustيت un autre goût جديد، حاجة شابه، mais زاد لها هي شوية في la cuisson. وزيد la suite عندنا؟ La suite عندنا ballotine de poulet، un poulet farci. تسمى خلي البلاص. خلي بلاص. Pour la suite. انا قرعوا لك. كاين la surprise هاي جاية ان شاء الله. ان شاء الله. راحت la surprise، دوكا كاع على بالهم واش كاين في le plat principal، هاي نروحو نشوفو. Ballotine de poulet. Le plat principal، طرف poulet، شوية purée وقهوة حليب في كاس وبالمغرف ها. هكذا les couleurs بشير يا. عجبوك les couleurs؟ C'est joli. هادو C'est les bien. Couleurs bleu وال rouge وال vert، يقول لك يحلوا l'appétit même. Le bleu et le rouge. Le vert. انا باغي ندوغ بشير، اللي غندوغ بشير. انا تفضل. مقلق. نعرف. La farce شحال داير فيه الداخل؟ La farce في ال poulet راني داير fromage blanc. Fromage blanc. داير courgette و carotte. Courgette، carotte. Courgette، carotte درتهم exprès على جال couleur تاع drapeau تاع l'Algérie، vert، rouge. امال ما عجبهاش الحال، قالت لنا ناشف كاش 200 مرة هكذا. Le poulet كان ناشف، كان vraiment ناشف، même بلا صوص وتحس به باللي ناشف تاني، كيف كيف، j'ai pas aimé. راني داير pommes à l'ancienne، يبغوها بزاف les Français، حنا تاني حاجة جديدة عندنا مليحه. باش راك دايرها بشير؟ هي c'est une purée normale، شوالات تطلبها بال mixeur، تولي شغل. تولي un peu وا تولي comme mousseline. زيد لها شوية l'huile d'olive، شوية l'ail، sel، poivre، تجي كلاسيك. انا كملتها بشير، عجبني. محمد الهادي، واش رايك في le plat principal؟ عجبني le marinade تاعه شباب، même la farce دارها ب les légumes كانوا bien cuits وسينيما شابين، عجبوني الله يبارك. la sauce كانت شابه حلوه، فيها les oignons caramélisés تاني شابين، petits ملاح. دير موطارد؟ راني داير في la sauce. بشير، encore une fois غادي نقول لك بلي ما ناكلش les تاني. ما ناكلش les carottes، ما ناكلش خضرة كاع، ما ناكلش les carottes وما ناكلش les courgettes كيما هكا، ما يعجبوني، ما نحسهمش. Donc encore une fois, je te dis. Raja. Le plat aussi, j'ai aimé, j'adore la purée mousseline. C'est le seul légume اللي ناكلو, c'est la pomme de terre dans toutes ses sortes, donc je me suis régalée. Le poulet, je l'ai trouvé bien cuit, avec la sauce هادي qui l'a accompagné, on ne ressentait pas du tout qu'il était sec. Donc, j'ai bien aimé le plat, même la présentation, la façon de dresser l'assiette, les couleurs, le décor et tout ça, c'était joli. Alors, le dessert؟ Le dessert درت panna cotta. Panna cotta بالك تعرفوا la recette تاعها. تما دروك ما بقى لي غير نروح نجيبها ونخليكم découvr وها. ان شاء الله، merci. Bon، كيما راكم تشوفوا. Enfin لحقنا le dessert، panna cotta وشوية noix de coco. Couleur parce que باش ن casser درت حاجة foncée مع حاجة claire. موالف نديرو purée de fraises كاع. كاع. في الكاس انا درت غير في ال milieu. اللي فوقا. هذا purée de fraises، fraises طيبتها ومن بعد خدمتها. ما تقلقت، غادي ندوق. تفضلي. علاش la purée تاع les fraises؟ الحاجة اللي زدتها كاين congélateur، انا كلشي ندسوه، وكاين mixeur، كاين كلشي. الحاجة اللي زدتها زدت noix de coco. Noix de coco، راني نشوف noix de coco، oui. C'est noix de coco يجي غاية مع la vanille. كنت نسيها، انا عجبتني personnellement. و mais راه كاين تاني les cerises، زوقت بحال cerises. Pour garnir، OK، غندوقو ونشوف. الصحة والعافية. الله يسلمك. ودرت لكم هذه la touche باش نخلقوا جو عائلي. امال تقول باللي بشير ما قالش الصح، وزيد من الفوق ما عجبهاش ال panna cotta. كي سقسينا بشير قلنا له le coulis اللي راك دايرة c'est quoi؟ قالنا c'est des fraises. قلت له انا c'est pas la période تاع les fraises. قال لي les fraises دايرهم في congélateur ودرت انا ال coulis، mais c'était pas vrai، c'était de la confiture تاع la fraise. C'est pour ça que j'ai pas aimé كي قال لي، كي سقسيته وقعد j'ai insisté، قال لي لا، قال لي c'est un coulis. اي هذيك هي. C'est pour ça que même la panna cotta، on dirait que كليت flan ماشي panna cotta. اي على شو. يعطيك الصحة، c'est bon. سلمك. نسيت ما قلت لكمش على la gélatine. استعملت جيلاتين نباتيه. D'accord. درت 60 غرام، 60 غرام حوالي مغرف كبيرة في 2 لتر. درت انا deux cuillères باش جمدت لك معاكم، وعاونتها ب une cuillère تاع مايزينا. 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 رجا، واش رايك في ال dessert العجيب؟ Pour le dessert, il dit que c'était une panna cotta. Sincèrement, c'était bon, mais ça m'étonnerait que ça soit de la panna cotta. Je ne sais pas, بالاك la revisite بدلتها كاع à ce point. Mais la base, elle ressemblait beaucoup plus à du flan. Mais c'était un dessert, un bon dessert. انا عجبتني ال purée de fraises اللي دايرها. Parce que تا محمد على بالي تبغي حاجة تكون sucrée. محمد الهادي كيما امال عنده الشك في هذاك ال coulis، جاب لهم معجوني. كاين ملاحظة نديرها له اللي هي هذيك ال purée de fraises، c'est-à-dire بانت لي ماشي purée، une confiture de fraises نقولوا. Bon، الله يعطيك الصحة بشير، الله يجازيك، و la prochaine fois ان شاء الله. هذا هو الوقت باش نروحوا. الله يعطيك الصحة. نعاود نعاود باش ناكل les légumes. ان شاء الله. مرحبا بكم، دروك راكم تعرفوا الدار. الله يسلمك بشير. نعاودوها ان شاء الله. السلام عليكم. عجبتهم la présentation، عجبتهم la décoration. فوتنا وقت شباب، حكينا وراحوا satisfaits. ان شاء الله كاع الخدمة اللي خدمتها والاستقبال و les plats اللي عطيتهم لضيافي يكونوا عجبوهم وعطاوني les bonnes notes، وان شاء الله نكون هو الفائز في حصة عرضه وعليها كلام. يعطيك الصحة بشير، اليوم معك كلينا شبعنا وحوسنا، ما خلينا المكسيك ما خلينا المكسيك. Enfin شوية هكذا راح نعرفوا شنو هما les notes. La première note امال. على العادة تاع اليوم نمد لها 5، 5 sur 10. كانت باينة 5. La deuxième note رجا. على العرضة تاع اليوم je vais attribuer la note de 7,5. 7.5. محمد الهادي. على العرضة تاع اليوم نعطيه 7 sur 10. Ça va 7. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، وما تنساوش غدوة إن شاء الله عندكم موعد مع la finale النهائي. غدوة إن شاء الله راح نعرفوا عند من كانت عرضة وعليها الكلام، و surtout شكون هو الفائز تاع هذا الأسبوع. هاي السلام عليكم.